وهادشي كامل اللي قلت ليك غير باش تهلك بلا ما تستهلك. ونصيحة مني ليك انا ك coach، اهم حاجة في الحياة هي تدخل سوق راسك. اه coach، انا راه داخل سوق راسي، راه الناس اللي مخلين سوق راسهم وتيجيو يدخلوا معايا في سوق راسي. شوف، ضغط الحياة ما كيساليش، كلنا عندنا مصاريف وكريديات، ولكن المهم ان الانسان يواجه مشاكله. عيطوا لي الناس نجاوب في التليفون مهما كانت الظروف. وجاوب. باقي ما كملتش الجمله، نجاوب كل شيء الا المدام. ايه كان مرضي. هاكي هاد الليزيات ديريهم تموسقي مع راسك واخا تصنتي على عظامك. عيشي الحياة، ما تسوقيش، ديري حنا بحال ما كاينينش. والجانب العاطفي شنو ندير فيها coach؟ دير فيه كل شيء الا راسك. ايه ولكن صلاح. بلاتي راني مشغول مع السيد. ولكن انا coach راه ما كنبغيهاش. بيناتنا الصداقة، الرجولة، المعاملة، التعامل، الاخوة، بيناتنا كل شيء الا الحب. الحب كيجي مع الوقت. إيه ولكن راه داز الوقت بزاف وما جاش، راه تعطل عليا. هذا راه يا غيكون تالف يا ما عندوش localisation. واش هي مهمة في حياتك؟ هي مهمة رسمية في حياتي وطويلة عليا وانا قصير كتدعقني. انا راه مرتي قصر منها وكتدعقني، هما عطاهم الله الهبة. ها انت قول لي اسمح لي. وعلاش غنقول لك ماناش داير بالسلامة؟ شتي ملي ما قدرتيش تقول لي اسمح لي وانت ما عارفش علاش، عارف راسك راك ما وازدش الزواج، غزربتي. صلاح. واتي بلاتي راني مشغول مع السيد، من بعد ندويو. والخدمة اش ندير فيها coach؟ حاول تلقاها. وعلاش هي ما تحاولش تلقاني؟ انا راه ديما في الدار وانت بالسلامة ما غتعاونيش نلقاها. انا هنا نعاونك تلقى ذاتك هي الاولى. وانت لقيتي تا بيرو بقى تعاوني نلقى ذاتي. كل مرة كنتلاقى انا وياك في قهوة وكتجي كتاخذ عصير، كتجيني شي حفان كتجلسني وتبدا عليا غمض عينيك وتخيل. اش غنتخيل؟ الخيال انا راه وليت عايش فيه، شي حوايج عمرني تخيلتهم يطراوها هما طراو. هو صلاح. كرهت سميتي معاك، بلاتي راني مشغول تنهضر مع السيد. سي صلاح، هاد الهضرة اللي قلتي راه ما عجباتنيش، احترم نفسك شوية، انا راه coach. وانت راه coach، كل مرة معيط ليا اجي نديرو حصة وكتدي مني 150 درهم، وديرها ولات صحة ما بقاتش حصة، 14 شهر وانت غادي جايبيا سير واجي سير واجي، كتقول لي غنعاونك تلقى خدمة، وانت الحل وما لقيتيش معايا بقى تعاوني نلقى خدمة. وبيني وبينك راه مازال تقدر تلقى الحل، ولكن ما غاديش تلقى خدمة، حيت الا لقيتي خدمة غادي تلقى الحل، وإلا لقيتي الحل راه ما غاديش نخدم انا. هو صلاح. شنو؟ راه بغيت نقول لك les زيات راه ما خدامين. خدمت انا بقى يخدموا les زيات. واش ما كيسمعوش؟ هما ما كيسمعوش، واني انا راه سمعت كل شيء. شنو سمعتي؟ سمعت كاع الهضرة الزوينة اللي قلتي في حقي. مال الاول. مال الاول. قال لك الحب غيجي مع الوقت، ترى بان لي البوليس غيوصلوا قبل من الحب. يا ودي قال لك باغي يبدل حياته، هو 14 يوم ما بدل الحوايج اللي عليه، تعطات فيه الريحة بكثرة الريحة، انا اللي حياتي تبدلت. قال لك باغي يبدل، نوض زيد قدامي ترخيتي ليا هنا، قال لك الكوش. ما نويت فيها شي حاجة. زيد. راه اجر ليا لسان. صلاح بغيت نسولك. سولي. بصح ديك الهضرة اللي قلتي لل coach ديالك ما كتبغينيش؟ لا ما كنبغيكش تعصبي، راه ما كملتش الجملة. ماشي انا بغيني ولا ما تبغينيش، الدنيا هانيه، حق الله الدنيا هانيه، وقت ما جا الحب ينفع صلاح. هاد تعتبر راسك انا وياك باقيين في مرحلة التعارف. انت انا راه وصلت معاك لمرحلة الياس. لا يا صلاح، لن نيأس ولن نستسلم، سوف نخلص الحب من كل الحبوب. قول لي يا صلاح بغيت نسولك. دابا نتايا واخدني على حب ولا واخدني على زيني ولا على جمالي ولا على اخلاقي؟ انا ساعة واخدك على قد عقلك. حسيني شي يا صلاح، واخا ما كتقولش ليا كنبغيك راه عارفه راسي انا هي الاقرب الى قلبك. بغيتي تقولي العقرب الى قلبي. يا كدلو، وانا اللي حياتي كاملة كنبغيك من نيتي، من ايامات كان البحر الميت حي، وانت هذا الاحساس عندك حلف لحية. انت شفاها الا قلتي لي كنبغيك اش فيها؟ كلمة احبك راه كترد الروح. لا هو كترد الهضرة. انت راه ما جربتيش الاحساس ديال يوصلك message من البنكه فيه راه دازوا لك شي فلوس لل compte، وماشي غترجع لك الروح، يرجع لك حتى الصرف. هما صحاب الكريدي جاو يديو لك الصرف اللي رجعوه لك، يلا لقى. زيدي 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 زيدي، شوفي في الارض، زيدي، ما تشوفيش، ما تسوقيش لهم، ما تسوقيش لهم. واش حنا مركبين الزاج fumé ما بناش لك ولا شنو؟ يلا ودوي مع الناس. وانت ماني بوحدي سميتو صلاح، تمشي وسكتي. راه ما بغيناش نسميوك ونزيدو نشوهوك البشر. تدوي مع الناس واللي كيتسالك شي ريال عطية ليه وواجه مشاكلك بوقاحه. انت الواقع راه يجي يوقفوا لي في الدرب. واش انا مواطن ضعيف بسيط، ما عنديش، ما نعيش ما ناكلش؟ وتاكل الناس في رزقهم. انا ما واكلهمش، انا طلبت تسهيلات وهما رافضين، وحنا في مفاوضات. تمشي سكتي، ما بقينا عارفين واش المعيشة اللي غالية ولا حنا اللي رخاص. زيدي. وراه على بحالك ما بقيتش باغي ندير الكريدي. ملي كتبغيو السلعة كنسهلها عليكم، وملي نبغي رزقي علاش كتصعبوها عليا؟ علاش؟ وجاوب الناس، ما تخليش لهم في. وانتيش ما نخليش ليهم في. الناس راه كتضل تصور في الفيديوهات على قبل هاد les vues. زيدي. واش نقطعوا الماء والضوء سي صلاح؟ ودابا راه كاع سميتك. تيقولوا كنيتي، واش انا بوحدي اللي سميتي صلاح؟ زيدي. وزعر. سمعتي الزعر؟ وجاوبهم الزمر قبل ما يقولوا لك حتى النمرة ديال la carte nationale géographie. سيرها في حالاتك، والله ما عرفتك واش معايا ولا معاهم. ها انا مع الحق عبد الحق، و bon courage mon mariage. انا في هذا الشيء انا واحد الانسانة حازمة راسها. لا لا، هادو جايين ليا ما فيهاش، غادي نواجههم واللي ليها ليها. كيف ما قال لي الكوتش، ان لم تستطع ان تكون رجلا على الاقل كن بنت الناس. الكارنيات عندك راه عامرين. واش انت ما غتعطيناش رزقنا؟ وكان نهار جيت عندكم المحلات لقيتكم كاملين معلقين ورقة كاتبين فيها ممنوع الطلق والرزق على الله. علاش طلقتوني؟ نصحابك راجل عنده كلمة. باش انا ما عنديش الفلوس اللي مهمة بقى تكون عندي كلمة. صافي سيروا لمحلاتكم، سيروا، راه كاين المحسنين كيتسراو على المحلات وكيخلصوا الكريدي على الناس اللي ما عندهمش باش يخلصوا الكريدي. وإلا ما جاش هاد المحسن؟ ولا ما جاش محسن راه يجي عزيز، يجي مصطفى، يجي جلال، وطا الله المحسنين. ولكن راه كناكرنا فلوسنا. ايه ولكن ما ناكركمش باللي كتسالوني. دابا وحده من الجوج، يا نكركم فلوسكم ونعترف باللي كتسالوني، يا نعترف باللي كتسالوني ونكركم في فلوسكم. اختاروا الجواب اللي بغيتو، وإلا ما عرفتوش الجواب الصحيح استعنوا بصديق. الوحيد اللي غادي نستعنوا به هو الله يغفر الحق. ما قلتو عيب. انتم شكون اللي داخلين هذا ال groupe بغا يفرق لكم الشقف؟ وانت فين ناس كاع؟ انت مالك زربان ياك متابعك الزمان؟ ترى تبعني المصروف اصاحبي. شوف هادو المتابعين ديالك كل شهر هادو هما اللي باغيين يسينياليو ليا الحياة. خليني ندخل الله يرحم باك قبل ما يشدوني اونلاين. قول لي بعدا، شفتي ال reels اللي صيفط لك غيهربوا لك بالضحك؟ وراه ما كاينش اللي غيهربوا ليا قدك عزو. شحال من مرة تنقول لك ما تبقاش تصيفط ليا الريلزات. واش كتصيفط ليا reels واحد مرة وجوج وربعه وخمسة؟ راه بزاف عزوز. الله يرحم باك خليني ندخل مع حدي مكونسونطري. راه يلاه جيت من عند الكوتش. الكوتش انت وليتي من صحابه. غمض عينيك وتنفس مزيان وقول انا ماشي فاشل. راه خاصك تعرف باللي الفاشلين هما اللي داروا محاولات وفشلوا، اما انا وانت راه الفشل وفشل. وكضحك عزوز. هادي عزوز قال لك يتعافى المرء باصدقائه. صافي ساليتي السلبية ديالك، نقدر ندخل للدار نرتاح. عندك ما تشوف reels صيفط لك. وصافي عزوز. شوف بعدا راني جيت على واحد الغرض بغيتك توقف معايا فيه. وانا واقف معاك دابا في الغرض. واخا انا غندخل نخرج ونوقف معاك في الغرض. تسناك هنا؟ ليه يا عزوز؟ ليه؟ سير ليه؟ ما تعطلش. ولا سير تسناني. عندك تعطل؟ لا لا سير. شوف ولا سولك عليه شي واحد مشتيني مشتك. وما كنعرفكش انا كاع. حسن. بارطاجيو بارطاجيو ما قدانيش 100 K. بارطاجيو. والصلاح طلع للدار. لا طلع لل tendance، راه طلع للدار. وخلوه تيشوف على ال reels بعدا عاد هجموا عليه. ويلي يا خويا على برودة النفس اللي عطاك سيدي ربي. الناس غطيح علينا الباب وانت ما كاينش هنا. انا لا نعرفك كاين، نوض خرج عندهم وفك معاهم هاد الجرة. وانتي كنت كنضرب الجرة كاع ما نغرق كريدي، كون راه انا اللي كنتسالهم دابا. انا ماشي سوقي، نوض شوف الناس اش بغاو، راه ما بقينا قادرين لا ندخلوا لا نخرجوا. راه ما كاين اللي وصلني لهاد الحالة الاجتماعية قدك، كنقول لك نمشيو على جهدنا وانتي باغا طيري. واش اللي بحالنا حنا يتعشاو بالكراتان؟ ها حنا راه كنكراطيو من هنا ونكراطيو من هنا باش يلاه نكملوا الشهر، وانتي باغا طيري. راه ما خاصناش نبقاو ناكلوا شي حاجة المعدة ديالنا ما غتفاعلش معاها. دابا الكراطان عندك هو البدخ، انت ما تفكيرك هماجي، ها بقى لك على القراية والكتوبه. وديال من داك الكتاب؟ ديال مولاه. وعرفناه ديال مولاه، مالو ديالك؟ علاش كيهضر؟ كيهضر على راسو. راه انا طلعتي ليا في راسي، طلق داك الكتاب لهنا نشوف اش فيه. ويلي شفت كتاب الصفحات ديالو بيضة، حتى وليتي كدير تبيض الافكار. وقوليها لراسك، ها هو الكاتب مسكين بغى يكتب عليكم شي حاجة ساعة ما فهمكمش، خلى الصفحات بيضين، اللي فهم شي حاجة يكتبها. اودي حنا راه تفهموا حتى تعيا وما تفهموا فينا والو. نحن النساء صفحة بيضاء، وانت النقطة السوداء الوحيدة في حياتي. راه قلب المراة كقطره الحليب، وراك عارف الحليب فاش كيغلي، ها كيفيض. وقلب الرجل قلبي عليه داكشي اللي فيه يكفيه. قلت لك واش داكشي؟ هادو اللي قالت عطاهم ليا ال coach، هادو هما باش غنحارب الفشل، خاصني نطيحو بالضربه القضية قبل ما يطيحني. وهذا كلاش الجباد؟ هذا هو باش غنصيد الفرص. راه انا اللي تصيدت فيك. وهادو كلاش تاهم؟ هادو عطاهم ليا ال coach باش نديرهم في ودني، باش ما بقاش نسمع الهضرة السلبية ديال الناس ملي يكون غادي في طريق النجاح. ولا خبطك كاميو ما سمعتيش وهرسك؟ والله ما يهرسني كاميو ولا تهرسني هضره الناس. راه انا اللي غنهرسك. نوض شوف اش دير مع عباد الله اللي واقفين لك عند الباب. دير هادي دريه اللي كتدق. وشوف شكون تخيتي. هادي راه الدريه كاملة اللي كتسالك الكريدي واقفة لك عند الباب. ها ماشي نشوف. فتاة فاتي الله يهديك. وعلاه فتاة عندها الجهد دير هاد الدقان كامل؟ وتكون كتريني باغيين يصيدوني، زيدي لي الفتاتيه الاولى حيت عارفين نقطة الضعف ديالي. وشوفي دابا بنادم قلت لهم سيروا خلوني نشق طريق المستقبل وجيو ديو رزقكم، صدق المستقبل شاقني انا والطريق. نتخبى في الثلاجة. هي اللي جبدوك منها المرة الاخرى. إيه وصافي نتخبى في الفران باقي سخون. ايوا راه الطرح بدا يسخن، خابيني لا يدوني لك الصقع. انا تنقول لك صافي دابا سالات الهضرة ديال ال coach. انت رجل قوي، انا غادي نوصل. هما وصلوا لك، وصلتي دابا على كلامي. ها اش كدير اخويا؟ كنصفق. قال لي ال coach ملي كثروا عليك المشاكل وما عندكش ليهم الحل صفق ليهم. وبقى تصفق تيفرعوا علينا باب الدار. وانت اش تعرفي؟ راه قال لك صفق لمن علمك القسوة ثم اسفعه بقوة ليعلم انك تعلمت. وانت اش تعلمت؟ تعلمت ملي يكونوا عندي المشاكل وما عنديش ليهم حل نخلق مشاكل وحدين اخرين باش شي كيغطي على شي، وداك المشكل الكبير كيولي يبان لك صغيور كذاك والله ما ياثر فيك ولا عادي هادشي. واش اخويا انت ما عيتيش، ما كتهدش، ما كتقهرش؟ والرجاله ديال الدنيا كاملين كيفيقوا الصباح صلاح يخرجوا يقلبوا على ريوسهم ويقلبوا على خدمة. ملي كتبدا مرتك كتنكر وتغوت عليك، هي ما كتغوتش عليك، هي كتعبر. اسمع واستمتع بهاد اللوحة التعبيريه وما تقمعش المواهب ديالها، حيت المرأة قلبها به صفاء، وإن وضعتك في قلبها رفعتك إلى السماء، وإن وضعتك في عقلها فلن يحل عليك مساء. وإذا ضربتك برأسها فودع الحياة وقل إلى اللقاء. وخا كان بعد على كريديات كيعمروا الكرنيات كيعمروا الكرنيات. ويما وكلشي ولا بالكريدي، انا ويما وكلشي ولا بالكريدي. انت كنقول لك ما تبقاش تغني في الدوش، شي نهار غيصلك شي جن. وانت واش كاين شي جن فايق مع 8 الصباح؟ راه كيضلوا خدامين الله يحسن العوان. حتى انا نيت ما عرفت مالي، حتى كندخل الدوش عاد باش كتشدني الاغنية. صافي ضربك شي جن بال copyright. OK سخني لي هذا المقراج، الا ما نسلقو ونصورو ونشوهو في مواصل التواقع الاجتماعي راني ماشي صلاح. يا وليدي تقول عود بلا مشط الراجل، واش تتكافيتي تا مع الانس بقى لك غير الجن. ولا اللي يخرجوا لي من داري واش يخلصوا معايا الكرا، وهي نخوي لهم انا الدار ونمشي نجلس في العتبة. اش من عتبة؟ عتبة الفقر، حنا عندنا شي عتبة من غيرها. ويلي دابا صلاح، دابا انت باغي تدفع ال CV ديالك وتمشي تقلب على خدمة وبادي نهارك بالصداع والمشاكل. انت راه ال CV اللي خاصو يدفعني، انا راه خاصني دفيعه، وكون كان عندي pistolet كون خدمت شحال هادي. ولكن بيني وبينك ما باقيش ندفع ال CV لشي شركه، غنمشي direct لهاد سوق الشغل اللي فاضحيننا بيه. ومني غادي معاك للسوق دي معاك القفه. وترى انا قلت لك غادي لسوق الشغل ماشي سوق السبت. وكاع السواق بحال بحال صلاح، دي معاك القفه حتى الا ما جبتيش الخدمة تجيب معاك المقضيه. وعندك صحنيت، راه الخدمة والتقضيه بجوج ولاو كيتشراو. تاش هاد العجاجه؟ وترى كندير ال fond de teint باش نمشي نوقف مع راجلي ونوقف معاك وقفه حسكه كأي جوجه صالحه كتوقف مع راجلها حتى يوقف على رجليه ويلقى خدمة. وزعما كاين انا موجده لك الفطور ومصوبه لك كيكة ودايره لك قهوة باش تحل عينيك. تعال تعال تشوف، ها هادشي ما شتيش، هادشي صابحت نقول على والو. زيد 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 زيد، ترى دايرة لك فطور عمرك فطرتيه. راه شوف الفطور كي داير وليدي. هاي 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 على الفطور، ولكن هذا هو الفطور، انا علاش غنمشي نخدم؟ بلاتي مازال غنصرع لك واحد الديكور عمرك ما شتيه. زيدي يا لاله، راه بزاف الحوايج عمرني ما شفتهم معاك. زيدي. واش هذا قلب ولا كبده؟ صافي نسنسه. تيش هاد الكيكه انا تقطعت وهي ما بغاتش تقطع. واش مصوبها بالدقيق ولا بالسيمه؟ هادي راه كنتي تقطعيها حتى طيبيها عاد تجمعيها. او وتي الناس تيديروا خطا مطبعي وتيديرها خطا مطبخي، ما يمكنش. مالك عنيف، هذا راه c'est un cake. هذا راه كيك بوكسينغ، راه كي ما مصوباش كيكة راه كي حجر. هذا هو كيك داون، كيك داون. عطيتينا bricole ماشي كيكة هادي. وبركوكولا صلاح، شكون حبسك؟ وانت لقيتي المقادير وبركتي تقدري، كيكة قصح من الزمان. وكاين شي واحد راسو قاصح قدك، من الصباح وانا نضرب في التماره ونقاد لك في الفطور ونصاوب لك وحالتي حاله، وفي الاخر سي صلاح يدير ليا فيها ناقد. واسمع نقول لك واحد جوج كلمات، عمرك لا باقي تعيب اختيارات المراة. وعلاش؟ حيت انت واحد من اختياراتي، واختياراتي مدمرة حياتي، واختياراتي مدمرة حياتي. ايوا ان شاء الله راه حنا اش كيديروا هادو هنا؟ هادو راه بايتين هنا ناعسين على رزقهم. لا انا مساكن بالو ليا ناعسين على الضف. مزيان تبقاو ديروا ليا بحال هكا تنخلصكم، ما تسمحوش في رزقكم، انا راجل اخا. هادو راه بانوا ليا ناويين على خزيته صلاح والله اعلم. ما تخافيش، قال لي ال coach الثبات عند المشاكل رجوله. كنبغيك. لكن الهروب هو الرجولة نفسها.